السلام عليكم طلابنا الأعزاء، أتمنى أنه تكونون بألف خير. اليوم هو شرح للشابتر الأول من رواية Lord of the Flies. هذا الكورس برعاية معلومة إنجليزية. طبعا كبداية رالف يلتقي ببيجي، ومن خلال هذا اللقاء راح يصير مجموعة من الأمور. نقرأ النص. Rolf meets Piggy, the first chapter of William Golding's 1954 novel Lord of the Flies is called The Sound of the Shell. الشابتر الأول من من هذه الرواية تسمى ب The Sound of the Shell، أو بمعنى صوت القوقعة أو الصدفة. وخلال هذا الشابتر رالف اللي هو سبق أنه قلنا الصبي اللي يبلغ 12 سنة من عمره يلتقي بصبي آخر زائد الوزن، قصير القامة، وأيضا يرتدي النظارة. He comes across another boy who is short, overweight, and wears glasses. Rolf tells the boy his name. Rolf يخبر الصبي باسمه, and the boy says he does not want to be called what his classmates used to call him. يعني بيجي ما يريد إنه زملائه في الصيف إنه كانوا يلقبوه بتسمية معينة، ما يريدون أنه يسموه بهذه التسمية اللي هي بيجي. Rolf embraces the nickname and calls the boy Piggy anyway. يعني بالرغم أنه بيجي يخبر رالف بأنه ما يحب أنه ينادوا بهذا التسمية، ولكن رالف يصر ويتبنى هذا الاسم وينادي مثل ما كانوا الزملاء في الصف ينادوا بتسمية بيجي before he gets a chance to tell him his real name. قبل ما أنه يبلغه باسمه الحقيقي، هو أطلق على هاي التسمية وتمنى هذا الشيء رالف. ومن ثم the boys discuss their circumstances, revealing to the reader that they are survivors of a plane crash. Rolf says his father is a commander in the Navy. يعني الأطفال يناقشون ظروفهم أو وضعهم الجديد، وإنه من خلال كلامهم يظهرون للقارئ الرواية بأنهم وقعوا في هذه الجزيرة الاستوائية Tropical Island بسبب حادث تحطم طائرتهم. وراف في هذا المقطع يخبر الأولاد بأنه والده قائد في البحرية، and is confident that he will rescue them، وأنه والده سينقذهم. Piggy believes he heard the pilot say something about an atom bomb being dropped, but does not give details about where it was. يعني بيجي يعتقد بأنه سمع الطيار يتكلم بعض الأمور عن القنبلة الذرية، وتم إسقاطها في مكان ما، ولكن لم يذكر الأمور اللي تخص هذه القنبلة الذرية أو القنبلة النووية. ننتقل إلى هذا المقطع. Piggy suggests they try to find other survivors and write down their names. يقترح بيجي عليهم أنه يجدون بقية الناجين من هذا الحادث، حادث تحطم الطائرة، وأنه يكتبون أسمائهم as they walk around، ويكتبون أسمائهم أثناء ما أنه يتجولون. They come across a large shell، أثناء تجوالهم يصادفون صدفة كبيرة which Piggy recognizes as a conch، اللي يتعرف عليها بيجي وأنه يتعرف عليها بيجي بأنه هي محارة أو صدفة. He suggests that they blow into it
to someone anyone else who might be around. يعني اقترح عليهم انه ينفخون في هذه الصدفة او المحارة من اجل انه يجذبون الاشخاص اللي هم قريبين عليهم. so they can have a meeting، حتى انه يصير عندهم اجتماع مع الناجين. His asthma prevents him from blowing into it himself, but he instructs Rolf on how to do it. إنه بسبب مشكلته الصحية اللي سابقا تطرقنا إلها في ملامح شخصية بيجي، هو يعاني من الربو. لهذا ما يقدر ينفخ بالمحارة حتى تطلق في الصوت معين ينادي به الأطفال. لهذا يعطي تعليمات إلى رالف بأنه كيف يستخدم هاي المحارة وكيف ينفخ فيها حتى يجذب الأطفال الآخرين اللي هم وقعوا جراء هلاك الطائرة وسقوطها في هذه الجزيرة الاستوائية. Okay, Rolf calls a meeting. رالف يدعو للاجتماع عندما ينفخ في البوق من خلال التعليمات اللي ينطيها إلى بيجي. As Rolf blows into the conch, children come out of the jungle and congregate around him and Piggy. من ينفخ بالمحارة الأطفال يخرجون من الغابة ويتجمعون حولهم. Piggy tries to get everyone's name and tell them to Rolf, but Rolf does not seem interested. بمعنى أنه بيجي يحاول أنه يحصل أسماء الأطفال ويحاول يخبر أو يعرفهم على بيجي على رالف، ولكن رالف ما كان أبدا يعني مهتم بالموضوع. Rolf spots a group of boys marching in line, all dressed in black robes. بمعنى أنه يشوف رالف مجموعة من الأولاد اللي هم واقفين على شكل طابور، وكلهم يرتدون ملابس الجوقة اللي هم ملابس سوداء، وهم يبينون بأنه هم يعني منظمين بشكل وبآخر. They are more uniform and organized than the first group of children that straggled out of the jungle in tattered clothes. بمعنى أنه يعني يظهرون نفسهم أنهم أكثر تنظيم وأكثر تماسك من المجموعة اللي أول شي شافوهم اللي خرجوا من الغابة بملابسهم الرثة الممزقة. They are being led by a boy who is shouting orders to them. The boy approaches Rolf and Piggy, asking where the man with the trumpet is. Rolf explains that it was just him using the shell to call a meeting. بمعنى أنه يقودهم صبي اللي هو يصدر الأوامر عليهم، ومثل ما يقولون شوية شديد عليهم. هذا الصبي يقترب من الطفلين رالف وبيجي ويسألهم عن المكان اللي الشخص اللي كان والرجل اللي كان يحمل البوق. هنا في هذا المقطع رالف يوضح له أنه هو كان يستخدم المحارة أو الصدفة من أجل أنه يدعوهم إلى الاجتماع، أنه يجذبهم إلى المكان اللي هو دا ينفخ بالمحارة. Okay, and invites his group to join them. The leader of the choir introduces himself as Jack. Jack is intimidating and a little aggressive, calling Piggy fatty as soon as he meets him. بمعنى أنه القائد الجوقة هاي يقدم نفسه ويعرف نفسه باسمه اللي هو اسمه جاك. جاك هو كان نوعا ما عدواني ومخيف، وكذلك يطلق على بيجي أول ما يشوفه يسميه فاتي،
يتنمر عليه، أول ما يشوفه يتنمر عليه. فاتي بما أنه يسخر من السمنة مالته، مثل ما إحنا ربما في مجتمعنا نريد شخص من ما نريد نستصغر من شأنه من خلال يعني حجمه، نقول له مثلا دبدوب أو هيك شيء، فهذا شيء تنمر. Okay. Rolf suggests that they choose a leader to make decisions for the group. يقترح عليهم رالف بأنه يختارون قائد للمجموعة حتى يتخذ لهم ال الأمور أو القرارات اللي تكون بصالح المجموعة. Jack immediately says he should be the leader because he is already the leader of the church and was the head boy at the school. هنا جاك مباشرة يبلغهم بأنه هو يكون يصير الليدر القائد، لأنه هو بالفعل قائد الجوقة مالته سابقا، وكان فد رئيس في لمجموعة معينة في مدرسته. وهنا نصل إلى المقطع الثاني اللي هو another boy Roger suggests that they let the children vote on the leader. هنا روجر الطفل الآخر يقترح أنه يختارون الأطفال أو يصوتون للقائد. The children elect Rolf even though the only thing Rolf has done is summon everyone with conch at Piggy's suggestion, which makes him the leader in everyone's eyes. هنا بسبب انه الاقتراح الخاص بروجر، الأطفال كلهم يصوتون لرالف، على الرغم أنه الشيء اللي سواه رالف، الفعل اللي قام به، هو أنه نفخ بالمحارة أو الصدفة حتى يستدعي كل الأشخاص أو كل الأطفال، اللي هو كان على أساس اقتراح من بيجي. وهذا الشيء خلاه أنه يصير ليدر على كل الأطفال وعلى كل المجموعة. Rolf can tell that Jack is disappointed that he wasn't elected leader. هنا جاك أحس بأنه بخيبة الأمل، وحس بأنه هو مهمل من قبل بقية الأطفال، على عكس ظنونه أنه راد يصير كقائد على المجموعة. So he offers to let him train leadership of the Choi boys and to make him in charge of hunting group. Jack agrees. هنا رولف شعر بخيبة الأمل مع يعني جاك، وكذلك عرض عليه أنه يحتفظ بقيادته لأولاد الجوقة، وخلاه مسؤول عليهم، وخلاه مسؤول على مجموعة الهانتينج اللي هم الصيادين. ومباشرة جاك يوافق على هذا الاقتراح. Rolf leads an expedition. After the meeting, Rolf decides that they should see if they are really on an island. هنا رالف يقود رحلة استكشافية على مود يستكشف الجزيرة ويعرفون شنو ما تحمل هاي الجزيرة، وهذا الأمر حدث بعد الاجتماع. He chooses Jack and another boy, Simon, to come with him to explore the area. مباشرة رالف يختار جاك وطفل آخر باسم سايمون حتى يذهبون وياه على مود يكتشفون المنطقة. Piggy tries to join them as well. Piggy هنا يحاول إنه ينضم إلهم، ولكن Rolf tells him he can't come along. ولكن يخبره رالف بأنه ما يمكن الذهاب وياهم. Piggy is hurt and humiliated. هنا Piggy أحس بالإهانة وحس بالمذلة، not just at Rolf's rejection, but also because Rolf told all the other children that
his name was Piggy. يقول له مو بسبب انه ما سمح لرالف انه يذهب وياهم، لا، ولكن بسبب انه رالف نادى بهذه التسمية اللي هي بيجي، وهذا الشيء جدا حس بالذلة والمهانة. After he told him that he didn't want to be called that, Rolf tells Piggy to stay behind and keep getting everyone's name. هنا يخبر رالف بيجي بأنه يبقى ويسجل أسماء الجميع. The three boys led by Rolf climb rocks until they get to the top. هنا الأطفال الثلاثة اللي يرأسهم رالف يتسلقون الصخور حتى أنه يوصلون للقمة. They see that they are indeed on an island that appears uninhabited by other humans. They make plans to hunt for food until someone rescue them. هنا من يتسلقون الأطفال اللي هم بقيادة رالف ويصلون القمة، يشوفون بأنه هم بالواقع واقعين على جزيرة غير مأهولة تماما، ما يوجد بها أي إنسان آخر غيرهم. وهنا يخططون أنه يبحثون عن الطعام اللي هم ينقذهم ويجعلهم على قيد الحياة. هنا في هذا المقطع as they start back to the rest of the group إنه بنحاولوا إنه يرجعون إلى بقية الجروب. The boys see a small pig tangled in Venice. شافوا خنزير صغير متشابك في بعض الكروم. As they approach it, Jack draws out his knife and prepares to kill it. هنا يتقربون الأطفال الثلاثة، وبهاي الأثناء يسحب جاك سكين عنده ويستعد إنه يقتل الخنزير. He hesitates, however, and the pig escapes. إنه هو يتردد، وبهاي الأثناء اللي هو كان متردد بقتل الخنزير يهرب. He is embarrassed at looking like a coward and vows that the next time they catch a pig, he will kill it swiftly and show no mercy. The boys continue their walk back to rejoin the group. هنا من خلال أنه أظهر نفسه بصورة الإحراج وإظهار نفسه كجبان أمامهم، يتعهد جاك أنه في المرة القادمة إذا أصطادوا خنزير رأسا راح يقتله، وأيضا ما يظهر أي رحمة أمام هذا الحيوان. وفي هاي الأثناء يواصل الأطفال مسيرتهم للعودة للانضمام إلى مجموعتهم. طلابنا الأعزاء، انتهى الجزء الأول أو الشابتر الأول من Lord of the Flies. إن شاء الله نشاهدكم وننتظركم في المحاضرة الثانية بإذن الله تعالى.